عاوتاني شراوطي. نزيدك الماء. شوي زريقه، واحد شوي. ها نتوما خوتي راه العليك، ها تسحب لكم راه غتنجمعوها وكنخليوها راه البونيه. نزيدك شوي مبارك. لا زيدي شوي. والخاطر تتعطيها الخاطر تتجمع. العجينة راه كاع خاطر، ماشي كيف دارك كي عند الناس. لا ما بحال ديالك بحال ديال الناس. ديالك بحال ديال الناس. يعني الا عجنتي العجينة ماشي بخاطر كان ما يطلعش الخبز زوين. ما يطلعش زوين. لا صح صح. والبانيو تبارك الله راه كبير. لا كبير، هادشي بين العجينة صغيرة. هي راه سخيفة. هو راه تبارك الله هذا راه يهز جوج خناشي. الا سستي فيه حتى جوج خناشي غيهزهم. راك دايرة الفيديو. نزيدك شي رشيشه. شوي هنا قلت لهم. هنا هنا هنا. الا بارك. صافي. راه مازال شحال. انت هي دابا ماشي كتكثر ليه الماء وتتجمعو، هي كتعلك. انت واخا كتكون العجينة شاده في راسها قاصحة كتعلك، وداكشي علاش حنا خبزنا كيجي زوين. اللي داه تيقول لك راه خبزكم زوين، راه حيت كاين غير اللي كيجري العجينة وكيجمعها وكيخليها، وكاين اللي كيخليها قاصحة بحال اللي خلاتها دابا خالتي حليمة وكيدلكها بحال هكا. ها انت دابا كتبقى تعطيها هي غير الخاطر وكتدلكها بشوية وكتقلبها باش ما يبقاش فيها طحين. اي بلاصة بانت ليها فيها الطحين كتدخلها في العجينة. الا بغيتي تاخذ شي درهم وتاخذو، تاخذ شي درهم وتاخذو صافي. نزيدك شوية؟ لا. وراك هي راه كتخليها شاده راسها وهي كتطلق بالعليك. هذاك الشيء علاش يقول لك راه الخبز راه زوين، لا راه حتى جبناه من هنا مطقس، لا هو هادي راه هذا مداير، ولكن راه العليك راه كلشي على الخدمة. حنا غير البركة الحمد لله، المحل ديالنا ما كارينش، داكشي اللي صورناه ربح عندنا، اللي صورناه ربح. واحد الاخ قال لك انا درت 140 غرام في الخبزة، 150 وما خرجنيش، ما شاطش ليا. الا كنتي اخويا كاري راه ما غاديش يشيط لك، ولا كان المحل ديالك راه غايبقى لك. انا المحل ديالي ما كاريش، داكشي اللي بقى ليا ربح. المهم ندير شي حاجة صافية وترضي الله سبحانه وتعالى. 140 ولا 150 وكنتي كاري راه ما غاديش تخرجك فعلا، من غير لا الا كان تيخرج العدد كبير. الا كنتي كتخرج 4 الخنشات ولا 5 في النهار راه غيخرجك، واخا دير حتى 160 غرام. ولكن الا كنتي غير كاري راه الله يحسن العوان. حنا ما كاريينش الحمد لله، الا شاطينا غير فلوس الكرا راه هذاك هو الربح. وهاد المرة حتى هي اللي عندها يتيم خدامه عليه حتى هي، المهم ما مهم محركة. حنا محركين شوية ومحركين معنا الناس، راه ماشي اي وحده كتجي كتخدم هاد الخدمة، راه هي اللي كتكون محتاجه. المراة اللي كتكبر وليداتها بالحلال وكتوكلهم واحد الخبيز صافي، راه كتجي كتعري على كتافها سواء صحيحه ولا مريضه، وتدير واحد الخدمة اللي كترضي الله سبحانه وتعالى وكترضي الضمير. وهذه هي عجينتنا خويا كيف ما كتشوفوا معانا، راه ماشي راه كي غير تنجي لك حتى تتسخف. وهذه هي العجينة خوتنا، راه نخلي دابا خالتي حليمة تعجن حتى من نجيو التكراس ان شاء الله، وغادي نجي معاكم في العبار والتكراس ان شاء الله بحول الله. ونتمنى منكم تبارطاجيو هذا الفيديو وتدعيو معنا وتدعيو مع خالتي حليمة بالصحة والسلامة. امين. هادشي اللي كاين، وتدعيو معايا حتى انا كذلك بالفعل. واللهم قليل مداوم ولا كثير مقطوع حتى تتسخف. وهذه هي العجينة خوتنا، راه نخلي دابا خالتي حليمة تعجن حتى من نجوم التكراس ان شاء الله، وغادي نجي معاكم في العبار والتكراس ان شاء الله بحول الله. ونتمنى منكم تبارطاجيو هذا الفيديو وتدعيو معنا وتدعيو مع خالتي حليمة بالصحة والسلامة. امين. هادشي اللي كاين، وتدعيو معايا حتى انا كذلك بالفعل. واللهم قليل مداوم ولا كثير مقطوع. هانتوما خوتي، ها هي العجينة ديالنا، ها الميزان ديالنا شاعل. خليكم معنا باش تمشيو فين حتى غتشوفوا العبار ديال الخبز الصغير. هانتوما كتشوفوا بعينيكم، ها هي 142 150، المهم le maximum هو 150. الخبز الكبير كنديروا فيه 340 350 320. بالنسبة للطريقة ديال الخبز البلدي اللي فيه الخميره والملحه، اما اللي كيخدم بالبودر او اللي كيخدم بشي حاجة اخرى راه ما كيستعملش هاد العبار، راه كيدير غير 100 غرام في الخبزة كيضربها بالبودر كتنفخ. حنا تنخدموا خبز بلدي، طريقه بلديه تقليدية، هادشي كيبقى على التقليد على رقبتنا حنا. المهم الله اللي كاين، هذا هو اللي كاين، هذا الكبير. ها هو الميزان، ها هي 146 140 150. ها هي المراة اللي كتعبر، ولكن ملي انا اللي كنصور جيت هبطت راسي باش تشوفوا معايا. ها هي لويتها وحطيتها باش ما تقولوش راه نقص منها ولا. هانتوما خوتي سمحوا لي، راه مع انا كنصور غير بيد، ما كاينش اللي يشد معايا التليفون يصور ليا، كنصور راسي كنقجو بحال هكا. بالنسبة لهذا الصغير هذا هكا كنحطوها في الميزان. هانتوما الا كانت ناقصه شوية كنزيدوها هكا، كتكمل ديك 140 146 اللي جا فيها هكا. لا جاو جايزين جوج ولا ثلاثة ديال الغرامات ما كنتحاسبوش عليهم، كنخلوهم ولا 6 ولا كاع حتى 8 الغرامات ما تنحيدهمش. المهم 140 كتكون هي déjà كتكون لاصقه في الميزان. هما خوتي ها الخبزة ديالتنا، ها هي، هذا هو القياس ديالها. دابا راه باقي ما خمر، باقي ما خمرش، يلاه لويناه. راه قلت لكم كنخدموا بطريقة بلديه، هانتوما كيف ما كتشوفوا. غير يخمر دابا وغادي نبداو التكراس ونبداو الطياب. ها هي الخبزة ديالتنا، ها العبار فيها 144 تتوصل حتى 150، وهذا هو اللي كاين اخوتي. المهم جيو معنا الطياب، خليكم معنا حتى الطياب ان شاء الله بحول الله. ها هي الخبزة ديالتنا، ها العبار فيها 144 تتوصل حتى 150، وهذا هو اللي كاين اخوتي. المهم جيو معنا الطياب، خليكم معنا حتى الطياب ان شاء الله بحول الله. غطيها، غطي ها غادي يبرد ليا على شي تنزل. غطي. خمر هذا. الخبز راه هو كلشي، هو الخبز هو كلشي. الخبز هو كلشي، ما كان الخبز ما كاين حتى حاجه. والله الا الخبز هو كلشي في الدار، الا كان الخبز زوين راه كان هو الخبز كلشي. راه. خمر هذا. الخبز راه هو كلشي، هو الخبز هو كلشي. الخبز هو كلشي، ما كان الخبز ما كاين حتى حاجه. والله الا الخبز هو كلشي في الدار، الا كان الخبز زوين راه كان هو الخبز كلشي. راه. ها انتم خوتي، هو الخبز ديالنا خوتي، ها هو خرج، ها هو باقي سخون، باقي سخون والله، خارج من الفران. هانتوما هذا هو الخبز اللي كنديرو فيه 140. الا درتو قل من 140 راه كيجيكم صغير بزاف. الا كنتو غتخدموا بطريقه كترضي الله سبحانه وتعالى وصافيه، يعني تخدموا غير بالماء والخميره والملحه، يعني البلدي، يعني البلدي كيبقى بلدي. بالنسبه للناس الحريفيه اللي كيخدموا في الفرارن راه غادي يفهموا هضرتي وغادي يعرفوا شنو بغيت نقصد. يعني الخبز البلدي راه كيكون طبيعي، ما كتكون فيه لا غبره لا حتى شي حاجه، تيكون بلدي. الماء والخميره والملحه، لا في الطريقه ديال التقطاع ولا طريقه الطياب ولا الفران. حنا كنقولوا البلدي، ما هو معنى البلدي؟ وهو الفران، كتبقى طيب وتقلب بحال الفران ديال الزنقه. هذا هو اللي كاين اخوتي. وما تنساوناش بال partage، ما تنساوناش بال partage وال like والاشتراك في القناه باش يوصلكم دائما الجديد. هذا هو اللي كاين، فضلا ليس امرا منكم. وحنا على رهن الاشاره، اللي عنده شي سؤال وباغي يعرف فعلا بالمعقول، باغي يدير شي محل او باغي يخدم على راساتو، مرحبا. انا دائما كنجاوب الناس اللي فعلا يعني كيكونوا باغيين يعرفوا. هذا هو اللي كاين اخوتي، وهذا الشيء اللي كاين حنا كنبارطاجيوه معاكم.